السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اسمحوا لي بزاف على هذا الغبور، صراحة غير مع الوقت وصافي. والله الا هاد الايام تبارك الله كاين واحد التماره كثيرة صراحة، ما كاينش كاع الوقت نهائيا. واخا النهار بدا كيطول وكلشي، ولكن والله ما بقيت كنسالي. كنحاول ما امكن انني partager معكم شي حاجة، ولكن ما كيكونش عندي الوقت نهائيا، في الصباح ولا في العشية ولا كنحاول يعني نخصص غير واحد الوقيت ولو بسيط انني نصور فيها كشي فيديو ن partager في القناة، ولكن والو ما كيبقاش ليا الوقت بزاف. والله الا هاد الايام النهار كله ما كنجلس صراحة. يلا في النهار الا كنجلس هذيك ساعة ولا ما كاملاش في النهار كامل صراحة الله، والله العظيم كنحاول ولكن والو ما تيبقاش ليا الوقت. وحتى انني نصور يعني داكشي اللي كندير ما يعني ما بقيتش، وصلت لواحد المرحلة انه ما كنساليش انني حتى نصور والله العظيم. يعني حتى انني نبغي نصور معكم هكا شي حاجة ما كنساليهاش نهائيا. فداك الشيء علاش قلت صافي خلي التصوير من بعد حتى نسالي كلشي نحيدو عليا، عاد هكا نشوف شي وقيت ونصور هكا شي فيديو وانا يعني هكا tranquille ما يصدعني حتى واحد. وكما كتعرفوا هاد الايام ان شاء الله مقبلين على رمضان، ف يعني التجهيزات ديالو داكشي راه كيكون يعني كتكون شوية كثيرة، يعني من التخمال، من سلو، من يعني داكشي الاخر، التحضيرات الاخرين ديال يعني هكا الماكلة، الفرماج، يعني تصاوبي كلشي. المهم كما قلت لكم ما كاينش الوقت نهائيا. حتى اليوم عاد كتاب نحط لكم هذا الفيديو صراحة واخا قصير. المهم بغيت نشارك معكم يعني خديت شي حاجة جديدة للدار يعني وداكشي ديال رمضان ان شاء الله. اول حاجة شاركت معكم هاد الكيسان صراحة عجبوني وكنت شفتهم عند شحال من واحد، غير انا مازال ما تحتش ليا الفرصة صراحة انني ناخذهم حتى لهاد المرة. يعني ماشي هما الصراحة مني عاد خارجين هادو، كان انا عندي بزاف ديال الكيسان، ف يعني ماشي ما قدرتش ناخذهم، غير ما بغيتش نزيد كيسان اخرين. وباقا شحال من باكية صراحة مطرقه ما محلولة ما والو، داكشي علاش ما بغيتش نزيد ناخذ. ولكن من بعد خدينا هادو صراحة، هادو عجبوني بزاف، فيهم هاد الذهبي هكا كيبري، واخا ما كيبانش لكم في الكاميرا مزيان، ولكن شكلهم في الواقع صراحة احسن وحسن هنايا من التليفون، حيت انا كنصور لكم هاد الفيديو كان قريب يسالي النهار، يعني بقات غير ديك الشميشه الاخرى اللي كتكون فيها الحموريه هي اللي بقات. صافي خديت هذا الصالون صراحة شحال من مرة وانا كنقول خاصني ناخذ حتى جات الفرصة وخديته صراحة في واحد الذهبي حتى هو غزال صراحة. الذهبي هنايا بحال اللي كيبان في التليفون، الذهبي صراحة فن زوين، يعني في واحد المنظر غزال صراحة الله. داكشي علاش خديته هكا للصالون ملي يكونوا الناس ولا شي حاجة هكا ديال السوبالان تحطيه فيه، صراحة منظر زوين. صافي خديت هذا صراحة من بيم، صراحة كيكون في الحوانت، ولكن هذا ديال بيم صراحة كيكون غزال غزال غزال، كيرطب اليدين مزيان. صافي خديت المايونيز ستار، انا صراحة ضروري ليا من المايونيز، بلا يعني بلا هذا، بلا رمضان بلا والو، كنستعمل المايونيز بزاف. صافي خديت هاد les tranches ديال هذا ديال فيفا ديال البرجر، ولكن صراحة انا ما كنستعملهمش في البرجر، انا كنستعملهم هكا غير في المقيلات ولا الساندويتش هكا، الا درت شي ساندويتش كنديرهم فيه. ما كنديرش البرجر صراحة، تقريبا ما عمرني درتو نهائيا، حيت كنفضل ديال الزنقة صراحة. خديت هاد الفخوماج الاحمر ديال شيز اللي صراحة زوين، يعني احسن ماركة صراحة تخدمي بها في رمضان هو هاد شيز لي لا الزرق لا هذا، صراحة فنين. صافي هذا في المذاق صراحة واعر. بالنسبة للبيض راه كيعطي التعليكه احسن من هذا الاحمر، ولكن الاحمر تاني فيه المذاق احسن. صافي خدينا هاد المطيشه ديال الحك، صراحة ماشي انا اللي خديتها، خداها غير با. ما عمرني جربتها نعرفها كي دايرة. صافي خدينا الفرماج العادي. بعض المرات انايا كنبغي نديرو شي حاجة، داكشي علاش خديتو. خديت ال crème chantilly حتى هي كنخدم بها بعض المرات، ماشي ديما، قليل. الا بغيت ندير هكا شي تحلية ولا شي حاجة كنحتاجها. ال crème pâtissière حتى هي ضرورية في رمضان، صراحة كنخدم فيها بزاف، كنخدم بها بزاف. هادوك les flans شحال من حاجة كنخدمهم بها، ضرورية حتى هي في رمضان صراحة الله. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وبسلامه عليكم.